السلام عليكم، مرحبا بكم في قناتي. حبيت نشارك معاكم l'anniversaire تاع بنتي الكبيرة، قفلت 6 سنين، الله يبارك، ربي يخليها ان شاء الله. وحطيت لكم quelques modèles les robes تاع البنات. انا رحت شفت في بازار حمزه، هذا واش لقيت، كثرتها كاع les joggings، les vestes، هذا واش لقيت les robes. وقولوا لي اذا عجبكم الاختيار ديالي. راني حطيت لكم الروبا اللي خيرتها، وانتم قولوا لي واش من الروبا اللي عجبتكم. هادوما les robes لقيتهم كامل 390، قريب 400، même روبا اللي شريتها كامل سومه وحده اللي خرجوا هاد العام. وهنايا شوية لقطات من l'anniversaire تاع بنتي. هذه ال pâtisserie انا اللي خدمتها، هي حبت الميكي تاع إلزا، même la couleur هي اللي خيرتها في ال bleu. ربي يحفظها ان شاء الله. نقول لها كل عام وانت بخير وبالصحه ولهنا ان شاء الله يا ربي، ربي يخليكم ليا ان شاء الله. اللي عجبها الفيديو ما تنسوش تتابعوني وتدخلوا les j'aime و commentaire. À la prochaine.